شاء الله الكل بخير. رجعنا لكم ومقطع جديد من بوبجي موبايل. طبعا اليوم مقطعنا يتكلم عن الفعالية اللي نزلت عندنا، هدايا الثلج. فعالية راح نحصل بيها سكنات، بدلة، قطع راس وشعر بشكل مجاني. ما نطول بالمقدمة، خلونا نشوف الشرح. Let's go. نجي ندخل على الفعاليات. هدف الركلة الأولى، مو هدف الركلة الأولى، هنا هدايا الثلج. أرسل هدايا الثلج، ندخل عليها. طبعا هنا عندنا مهمات، هاي المهمات من نخلصهن يوم، هاي المهمات يومية. طبعا يقول لك سجل الدخول يوميا لتحصل على 10 أتفاث ثلجية وشريط واحد. المهمة الثانية تخلص من عدو واحد في الوضع الكلاسيكي تحصل على 5 نتفاث. يعني هاي مهمات يومية، أنا استوني خلصتهن. تجي تضغط هنا وهنا مثل ما تشوف يقول ما عندك، تدخل هنا على حدد الورق. من يكون عندك راح تفتح بيهم وراح يصعد عندك هذا الخط اللي جوا تشوفه على يسار الشاشة. كل ما يصعد عندك توصل هنا آخر شي 60 نقطة، راح تحصل على هاي البدلة، هاي البدلة المجانية. بدلة مجانية يعني لا بأس، تخلصها تقدر تدخل اليومي. عندنا هذا غطاء الرأس والشعر وياه، يعني هم حلو، سكن مجاني، مدام مجاني، يعني لا بأس. لهنا خلصنا شرح اليوم لهذا المقطع. لا تنسونا من اللايك والاشتراك. مع السلامة.